عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. وفيديو جديد نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وبما انه مناسبة تاعت بنت الخال ديالي تزاد عندها بنيه، فغادي تشوفوا معايا واحد المناسبة او واحد العادة من العادات والتقاليد المغربية اللي هي القماطه او 3 ايام تنفيسه. ملي كنقولوا القماطه ولا كنقولوا 3 ايام تنفيسه، هنا كنهضروا على عاداتنا وتقاليدنا اللي شتنا مع جدودنا ومع مواتنا ومع خواننا وعمامنا وما الى ذلك وجيراننا. تتكون واحد 3 ايام تتكون فيها الرفيسه، تكون فيها الحنة، السواك، الكحل، تتكون الحلوة المغربية حاضره بقوة، من كعب غزال، من البريوه، من الفقاس او المجماط، من الغريبات الزيت، من الحلوة تاعت السميده، الحلوة تاعت الكوك، الحلوة تاعت كاوكاو وما الى ذلك. حلوتنا المخزنيه تبارك الله ما شاء الله. هنايا كما تتشوفوا معايا انايا صوبت les dragées. هنايا درنا حتى les dragées، درنا توزيعات، درنا طيافر صغار، درنا هنايا كما تشوفوا القراعات عمرتهم بالورد وزينتهم ب les papillons وديك الوريضه اللي الفوق. درت هادوك بحال طبيصله des assiettes اللي هما صغار في ال doré، وحطيت فيهم شميعه وريضه وحطيت ديك القريعه. كما درت ال bracelet هنايا كذلك درت سليلو بريستيج، ودرت هاد المعلقات كما تشوفوا زينتهم بالبابيونه وعقيقه. درنا الكميمسات، درت غير النفيسة والبنية والمعروضين درنا لهم غير ال bracelet. الحنة، السواك، الكحل، المهم tout ce qui est marocain، tout ce qui est tradition ها هو اللي حاضر هنايا وبقوة. بما أننا مغاربة فالعادات والتقاليد نتاوعنا تابعينا دائما، لا في أوروبا ولا سواء في المغرب أو خارج المغرب. درنا الفاكهة، طبسين تاع الفاكهة زوقناه، ومن الفوق درنا المسكة المغرب جات من المغرب، درنا الفانيد. المهم كاع داكشي اللي تنشوفوه في عاداتنا وتقاليدنا عند والدينا وعند العائلة تاعنا ما خليناش. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وما تبخلوش علينا ب les likes وفرجه ممتعة حتى نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.